صباح الخير حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا راني ça va الحمد لله. حبيت نشكركم على الفيديو اللي فات، على التعاليق تاعكم، وحبيت نبدا لكم هذا الفيديو بدعاء يوم الجمعة. اللهم في يوم الجمعة أسألك راحة تملأ قلوب متابعاتي وفرحا يطرق أبوابهن دون استئذان. اللهم اكتب لهن أياما أجمل مما يتمنين، وحقق لهن دعوات طال انتظارها، واشرح صدورهن واصرف عنهن كل هم وحزن. اللهم ارزقهن حلالا ورزقا طيبا، وبارك لهن في صحتهن وأهلهن وأحلامهن، واجعل هذا اليوم بداية خير ونهاية كل ضيق. ما تنساوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. وبسم الله نبدأ هذا الفيديو. كنت شوية retard، لقيت وصال دارت لي الفطور، فطرنا بعد وخرجنا كيف كيف. خصوني واحد الحوايج شفتهم في Pinterest، حبيت نشريهم، قلبت الدنيا وما لقيتهمش. وبما انه كنتم مهتمين بالاسعار ومين شريت هذوك الحوايج تاع المرة اللي فاتت، قررت ندير لكم شوية هكا جولات في محلات تاع ميله. هنا راني في لغرا، راح شفت شوية ديكور تاع رمضان. اني نخمم ما بين نشري وبين ما نشريش، درك نشوفوا على حساب. شوفوا هادو بزاف يهبلوا، لقيتهم بصح ما بيش واش يديروهم. وطلعت للجهة اللي من فوق على امل اني كش ما نلقى، parce que هنايا بالكم حوايجها بزاف يهبلوا، لقيتها قافله. ومن طول رحت عند بوصوف، شوفوا عنده حوايج بزاف يهبلوا تاني عجبوني، بصح les prix شوية شوية. شوفوا هادو تاع اللوحة هبلت عليهم، حبيت ندي زوج ولا، بصح شغل كي تخرجي حاطه في بالك حاجة ما تقدريش تبدلي حاجة خلاف. هذيك الصغيرة ب90,000، وهذه اللي اكثر منها ب100,000، وهذه اللي كبيرة خلاص ب150,000. شوفوا بزاف يهبلوا صحاح، يسمى اللي تحتاجهم غير تروح تشري. وهادو تاني شوفوا cute، هادو هبلت عليهم، كون ما جاوش عندنا في الدار لو كان ديت. même هادو شوفوا الصغيرة ب150، وهذه 240، والكبيرة ب300 واقيلا هي. وهادو في زوج اللي تحت بعضها قد يتبان لكم برك اللي من تحت اكثر ب410 في زوج، برك les couleurs مبدلين. هادو كي كنت نحوس عليهم ما لقيتش هكا اللي صحاح، وكما بقيتش نحوس عليهم راني لقيتهم هكاك في 9 ب460. ال service بقيت نشوف est-ce que ندي واحد ولا ما نديش. من بعد عيطت لي ماما مزيقاتي بلي جابوا لها واحد cadeau، ايا ما ديتش. المبخره قلت درك كي نكمل الامارات تاعي نرجع ندي وحده. من بعد ما كملت اماراتي ما ديت المبخره وقعدت هكاك. ربي ان شاء الله الايام الجايين كي نخرج نشري وحده. ورحنا نشوفوا، شريت واحد كيما هذا جاي مدور، ماشي هذا الاخر اللي من هيه، شريته مدور. بعد نعت لكم فيه باه ندير les recettes في رمضان. ودركا نوليو لل cadeau هذا واش حكايته. ماما كرموها البارح في وين كانت تخدم، يعطيهم الصحة، داروا لها حفلة تاع التقاعد، تلموا صحابتها كامل تما وداروا لها ال cadeau هذا. اسمه كل واحد واش يديروا له كي يعود خارج. ماما داروا لها ال service هذا، دوك نعيطه لكم كيف كيف. كنت متحمسة برك غير وقتها ننزل بنفتح ونشوف الداخل كيفاش داير، parce que شفتو من برا في الكرتون صراحة ما عجبنيش مع كيفاه جاني هكا. ومن بعد كيف فتحته عجبني خلاص جاي صحيح وما عرف كيفاه هكا. درك نعيطه لكم، جاي كيما بعد الاول اللي عندنا في الدار برك مبدل الشكل تاعو. جاية هذه الكبيرة، شوفوا simple وباهيه بزاف بزاف. ويجيو هكا تاني هادو اللي صغار جايين بلا هكا وشغل من داخل simple ومن برا كما هذيك اللي كبيرة. من كل وحده كاينين 6. هادوك ثاني تاع ال deuxième plat كاين منهم 6، هادو اللي مدورين وصغار 6، غير هذيك برك الكبيرة كاينه فيها غير وحده. كاين بزاف les commentaires اللي ما يعرفونيش وما كانوش يعرفوا القناة تاعي القديمة. حبيت نعرفكم بنفسي، انا مريم من ميلا، في عمري 23، محبسه في الباك، عقبت deux fois ما كتبش ربي ما ديتش. دخلت قريت anglais ومن بعد وليت نخدم في الطرز مع خالتي، ومن بعد ان شاء الله نزيد نعطيكم بزاف les modèles اللي دخلونا جدد، surtout تاع العيد بعدا وتاع رمضان جاي وقتهم ونعطيكم بربي ان شاء الله. Bon حبيت نقول لكم بلي حبيت نبدا تحديات نبداوهم قبل رمضان. اذا في بالكم حاجة هكا حابين ديروها ولا حابة ندير لكم كاش تحدي قولوا لي برك في les commentaires باه نبداو نديروهم ان شاء الله. اول تحدي راح يكون تحدي بدون هاتف لمدة نصف يوم، راح نبداوه انا وصال مع بعضنا ونشوف شكون اللي تقدر تكمل نص نهار بلا تليفون. يعني حاجة باينة بلا التليفون هذا اللي نصوروا به ماهوش محسوب parce que نحتاجو باه نصور لكم التحدي، راح تموتوا بالضحك. شوفوا معاكم درك وصال باه ما تخلطوش الصوت. انا مش كيش يجيني تحدي صعيب parce que مانيش مدمنه هاتف، ما نخليه في الدار ونخرج عادي. مريم هي اللي شوية شوية. وهذا التليفون يقول عليه بابا سراق. علاه سراق؟ Parce que يسرق لنا الوقت تاعنا كامل، وتحسي النهار يفوت ليه والوقت يمشي بزربه. بصح هذا كامل parce que انتي هازه التليفون وراكي غير تقلبي في التيك توك 3 سوايع وانتي ماكيش حاسه على روحك، وهكذا يفوت نهار اخر بدون انتاج وبدون مردود ايجابي. وبما ان رمضان على الابواب لازم نكتسبوا هذه العادة الجميلة، parce que الصيام ماهوش صيام بس ماكله وشراب وخلاص، لا لازم نصوموا وحنا نوعيو نفوسنا ونربيوها، parce que الصيام راهو مدرسه تربي فيها ذاتك على الصبر، على التحلي بالاخلاق الحميدة. وعلى ذكر الصيام ما تنساوش صيام الاحد والاثنين والثلاثاء تاع شعبان، راهم فيهم فضل كبير، ومنها تبداو تعودوا روحكم على الصيام في رمضان. اسما ديروا تحديات هكذا كما رحنا رانا نديروا، اكتساب عادات جديدة. على باليش انا بصح ما تخليش الصيام تاعك فارغ يجوز هكذا كرقاد وديري فطور وهذا ما كان. وحبيت نفيدكم بمعلومة واللي هي انه الاستهلاك اللي نديوه من الهاتف هو استهلاك سلبي، parce que راكي قاعدة وتدي في الدوبامين برك من التقلاب تاع التليفون، قلبيها في التيك توك، ها في الانستغرام، ها منا وتدي الدوبامين بشكل سريع وبدون اي طاقة يعني. وفي المقابل عندنا الاستهلاك الايجابي اللي هو انتي تنوضي وتنجزي. مثلا انا درت اليوم نظمت الغرفة تاعي، قريت كتاب، سمعت بودكاست، تعلمت وصفه جديدة مثلا. هذا استهلاك ايجابي، اكيد تنجزي في نفس الوقت راكي تدي في الدوبامين اللي هو تاع الانتاج. إبا نحيو عليكم الاستهلاك السريع والسلبي وخليو غير الانتاجي والايجابي. والى اللقاء في فيديو اخر.